الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى صاحب الرؤيا الثعبان في بيته في المنام يشير أن هذا البيت فيه حقد وحسد شديد، والله أعلم. كما تشير رؤية الثعبان في البيت في المنام أن الرائي سيقع في فخ النصب وسيخسر كثير من أمواله في الواقع، والله أعلم. رؤية الثعبان بصفة عامة في البيت تدل على بشرى غير إيجابية في حياة هذا الرائي، والله أعلم. يشير رؤية الثعبان الأسود في المنزل على الحقد والحسد بين أهل ذلك البيت، والله أعلم. كما يشير الثعبان الأسود في جزء معين من البيت كالمطبخ مثلا على الرزق القليل في هذا المكان، والله أعلى وأعلم. كما تشير رؤية الثعبان الأسود في المنام على الحزن والضيق في حياة صاحب الرؤيا الواقعية، والله أعلى وأعلم. يدل أيضا على مشاكل الحمل التي تنتهي بسلام وإنجاب مولود ذكر لصاحبة الرؤيا إذا كانت امرأة حامل. إذا رأت المرأة الحامل في منامها ثعبان أسود يدل على أنها ستواجه متاعب أثناء ولادتها، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة الحامل في منامها ثعبان أسود في المنام يدل أنها ستواجه متاعب كثيرة أثناء حملها، بينما إذا رأت في منامها الثعبان الأخضر يدل أنها سترزق وسيحل الخير عليها، والله أعلم. يدل رؤية الثعبان الأسود للمطلقة على المشاكل في حياتها، والله أعلم. كما تدل الرؤية على كثرة الأعداء الذين يحيطون بهذه المرأة ويتمنون الأذية لها بصفة مستمرة، والله أعلم. كما يشير رؤية الثعبان الأسود في المنام أن صاحب الرؤيا مصمم ويرتكب ذنبا مستمر في حياته فيجب عليه التوبة، والله أعلى وأعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا ثعبان أسود كبير دليل على العداوة والكراهية بين أهله وأصحابه، والله أعلم. كما تدل الرؤيا على المشكلات وبعض الهموم التي تصيب الرأي، والله أعلم. فإن رؤية الثعابين الكبيرة تعد من الرؤيا الغير محمودة، والله أعلى وأعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا الثعبان بصفة عامة دليل على الغدر والخيانة في حياته، والله أعلم. حلم الثعبان يلتف حول الجسم في المنام وقام صاحب الرؤيا بقطع هذا الثعبان إلى نصفين دليل أنه سوف ينتصر على أعدائه في حياته الواقعية، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص التفاف الثعبان حول جسمه في المنام وقام صاحب الرؤيا بضرب هذا الثعبان ومزقه تمزيقا دليل أن بجانبه أو في بيته أو في عمله أصدقاء سوء يتمنون له الأذية كثيرا، ولكنه سوف ينتصر عليهم بدليل أنه مزق الثعبان وقطعه كذا قطعة، والله أعلى وأعلم. لا تنسوا قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة مكتوبة وقبل النوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.